ميسيو حسام يقدم أسعار الدواجن اليوم الأحد 6/8/2023 في مصر. ارتفاع رهيب للفراخ البيضاء الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي المتابعين للقناة. لو لسه بتشوف القناة لأول مرة، فضلا وليس أمرا اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك للقناة عشان يوصلك كل جديد، ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. أما بالنسبة للأسعار في المزارع فهي كالتالي: سعر البط البلدي في المزرعة سجل 100 جنيه للكيلو. سعر البط الفرنساوي في المزرعة سجل 55 جنيه للكيلو. ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وكمان ساعة هينزل لكم فيديو جملة وقطاعي في المحلات. سعر البط المسكوفي في المزرعة سجل 100 جنيه للكيلو. سعر البط المولار في المزرعة سجل 60 جنيه للكيلو. سعر الديك الروم الأبيض في المزرعة سجل 100 جنيه للكيلو. سعر الديك الروم الأسمر البلدي في المزرعة سجل 110 جنيه للكيلو. سعر الفراخ البيضة في المزرعة سجل اليوم أعلى سعر 66 وسعر التنفيذ 65 جنيه للكيلو. سعر الفراخ الساسو في المزرعة سجل اليوم أعلى سعر 95 وأقل سعر 92 جنيه للكيلو. سعر الأرنب اليوم في المزرعة سجل 80 جنيه. سعر الفراخ البلدي الحر في المزرعة سجل 100 جنيه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.